بص يا صاحبي، بص يا اسطى، انت كل شويه بتحاول تحترم مانشستر يونايتد على قد ما تقدر وتحترم تاريخه وبطولاته، وهو اعرق واكبر فريق في انجلترا من حيث بطولات الدوري. ولكن جه الوقت اللي اقول لك فيه بالفم المليان وبالاسف الشديد، حتى مش عشان انا ارسنال، ولكن للاسف الشديد مانشستر يونايتد اصبح نادي عادي، اصبح نادي وسط جدول، اصبح نادي بلا شخصيه. هتقول لي في ايه؟ هقول لك مانشستر اتغلب من توتنهام في اولد ترافورد، ملعب مانشستر مسرح الاحلام، 3-0 مع الرافا، مع طرد برونو فرنانديز كمان. حاجة صعبة، حاجة متعبة، وأنا حاسس باللي بيحس بيه المشجع المانشستراوي اليومين دولت، عشان أنا كنت عايش فيه من 3 4 سنين، من 2017 ولا 2016 لحد 2020. أنا حاسس، وقبل كده برضه، ولكن قبل كده الأرسنال كان بيحاول ينافس لحد 2017 أو 2016. أرسنال كان ساعات بينافس من وقت للتاني، ولكن من 2016 الفريق انهار تماما. هو ده اللي بيحصل مع مانشستر يونايتد، وهو ده للأسف اللي الناس بعد فترة كبيرة تداركت. ايه اسمها ايه؟ خدت باله منه، يعني مش هقول تداركته، خلاص. ليه خدت باله منه؟ عشان سياسة الرجل الواحد ممكن تعمل لك جاب كبير قوي وبطولات كتير قوي، ولكن ما بعد كده لو انت ما خدتش بالك منه بينهار الفريق. وده اللي حصل بعد رحيل السير أليكس فيركسون. مانشستر أصبح فريق عادي جدا، واتضح فيما بعد رحيله إن سياسة الفريق ما كانش فيه سيستم بيقول هيحصل إيه لما الراجل ده يمشي. الراجل ده هيمشي، هيجيبوا ديفيد مويس مدرب ايفرتون، هو اللي هيبقى الخليفة بتاعت فيركسون، وخلاص الدنيا زي الفل وتمام. ما حصلش، وديفيد مويس فشل ذريع، واعتمد مانشستر على سياسة القوة الشرائية علشان يجيب لعيبة كل سنة والتانية بمبالغ رهيبة، لدرجة إن هم مشوا بوجبا ببلاش وجابوه ب80 ولا ب90 مليون دولار. فأنت لأ، تقف هنا وتتكلم وتقول في إيه اللي بيحصل لمانشستر يونايتد. حقيقي الواحد حزين. انا مش حابب ان مانشستر ينافس معايا. انا حابب اشوف مانشستر فريق مش عارف ياخد وضعه معايا في الفترة دي. ده حقيقة، ابقى كداب لو قلت غير كده. ولكن في نفس الوقت انت مستغرب ليه؟ طب ان الفرق العريقة اللي وقعت قبل كده ما كانش فيه حد قبل وقع فياخد باله. لكن انت وقع قدامك ارسنال، كان وقع قدامك اصلا اوريدي ليفربول، ما كانش في حد هيستحي غيرك. انت شفت بعينك قبل انت ما تقع اي سي ميلان ويوفنتوس وهم بيقعوا وانتر، شفت كل ده بعينك. ليه ما خدتش بالك؟ ليه يعني ما عملتش الدور الواجب عليك انك تجهز وتمشي وتعمل؟ مفيش. توتنهام من الناحية التانية، عشان نديله حقه، توتنهام عمل ماتش حلو قوي. توتنهام من اول الموسم بيعمل ماتشات حلوه ولكن ما بيعرفش يكسب، ولكن كسب المره دي بقى عنده 10 نقط بقى، ما كان 7 هو مانشستر يونايتد. فضل الشراكه بقى 7 نقط عشان مسرحيه توتنهام عملتها النهارده. وخلي بالك هي مش اول هزيمه كبيره، ما هو ال6-1 دي ايام مورينيو كان توتنهام في اولد ترافورد، ولكن كان ليه، كنت ممكن تتكلم تقول ماشي ده سولشاير بيحاول يعمل كذا، ده مش نافع. لكن المره دي ملهاش ماسكه. المرة تنهاج لو ما مشيش من مانشستر يونايتد تبقى حاجة عبيطة جدا، ولو مشي وجه المدرب اللي هيجي بعديه حتى لو مين برضه مش هيعرف يعمل حاجة. الحالة معقدة والسيستم معقد في مانشستر، مش حوار مدرب بس. المدرب يا عم يمشي، وخلي بالك تنهاج مدرب كويس، ممكن لو مسك فريق تاني يعمل حاجة بيه، متعرفش. ولكن مبروك لتوتنهام وهارد لك لمانشستر. ونيجي بقى للمرحلة التانية، وأرسنال يا سيدي، أرسنال وليستر سيتي. بعد ما قرفنا وقرفنا، وبعد ما متعنا في الشوط الأول و2-0 ومتعة جهنمية، والفريق الذي كان يدافع أمام مانشستر سيتي ب10 لعيبة بعد طرد تروسارد، أصبح الفريق يقاتل، بيهاجم، شرس، ببهدل الدنيا قدام ليستر سيتي. ويبدأ الشوط التاني وانت مطمن بقى بتدور على التالت والرابع والخامس، وده حصل. تروسارد ضيع وكذا حد ضيع، ولكن تروسارد كان أبرز واحد، ضيع كورتين منهم كورة كانت في العارضة عشان تترد بهدف عشوائي جدا لليستر. تمام ماشي 2-1، ده انا كده هكثف اكتر بقى وادوس اكتر عشان انا كده لازم اجيب التالت. فانت بينما انت بتجيب التالت، ليستر بيعمل هجمه من ديدي للناحيه التانيه، جاستن بيشوطها
بوش رجله وبتخش جون خرافي قوي وحلو قوي، ورايا عمل ليها رسمه حلوه قوي لما اترمى عليها وما لحقهاش عشان 2-2، وتبدا تقول الله الله احنا فينا من الكلام ده ولا ايه؟ فماشي قاعد خلاص، ليستر هيبدا يدافع بقى مش هيهاجم، وهتبدا تدور على التالت وناقص تلت ساعه تعرف تجيبه. فالماتش بيتعقد وتروسارد بيضيع تاني ومش عارف مين بيضيع تالت خلاص نزل ناس بقى، في خيسوس بره، في ستيرلينج. فاخيرا افتكر ان في ستيرلينج مش خيسوس ونزل ستيرلينج. عشان في الدقيقة 93 تروسارد من كورة ركنية رقم 900 في المباراة تقريبا، بيحاول يحطها جوه الست ياردة وخلاص، فتخبط في اي حد وتيجي جون التالت، وبعدها بدقيقتين هافرز بيكمل يجيب الرابع عشان ارسنال يعني في هذه اللحظة كان يبقى متصدر الدوري مع مانشستر سيتي اللي تعادل مع نيوكاسل في أول مباراة غاب عنها رودري، ولكن مش رودري هو سبب التعادل. أيوه، رودري مش سبب التعادل. اللي عمله انتر قدام مانشستر سيتي واللي عمله أرسنال قدام مانشستر سيتي هيبقى مرجعية لأي فريق عنده لعيبة وجودة لعيبة كويسة بتعرف تدافع. يعني الكلام ده، يعني انتر لما لعب قدام السيتي من اسبوعين عمل ماتش خرافي مع السيتي في دوري ابطال اوروبا، وده اللي خلاه يطلع 0-0. كان في فرص هنا وفرص هنا، ولكن في الاخر انتر عرف يلعب قدام السيتي. الناحيه الثانيه بقى ارسنال لما حصل ومتقدم 2-1 والثلاث تروسارد، ارسنال في الشوط الثاني عمل جيم دفاعي رهيب. نيوكاسل عمل نفس الجيم الدفاع الرهيب، وما كانش ليه شكل هجومي قوي واضح الا بعد ما السيتي جاب جون عن طريق جفارديول. ايوه الراجل جاب جون ولا اجدعها وينج ولا اجدعها مهاجم، الراجل جوه 6 ياردة بيحط الواد ويحطها بالرجليه وفي الزاويه وبص حاجه رهيبه، واللي بيصنع جون جريليتش عشان يجي ضربة جزاء لجوردن وبيجيبها في الدقيقة 60، وبعد الدقيقة 60 تتحول اللقاء إلى استحواذ لنيوكاسل. نيوكاسل هو اللي بيدور على الفوز، والسيتي هو اللي تايه في الملعب مش عارف يعمل حاجة، وكل عناصر فريق مانشستر سيتي ببيب جوارديولا واقف ما بيعملش حاجة ومش عارف، وتحس إن هو هنج. الساعة هنجت ليه ما تعرفش. فما تقوليش إن ده بسبب غياب رودري، انا اقول لك بسبب غياب دي بروين ممكن، لكن رودي مر رودي من الماتش. انت فريق كنت مسيطر ما عملتش حاجه، هو رودي هو اللي هيجيب الجون كل شويه؟ لا، اكيد رودي مميز واكيد رودري مؤثر، ولكن مش في اي ماتش هيتعثر فيه السيتي هنقعد نقول رودري. ده اللي انا اقصده. علشان اللمسه الجماليه تضيع في مانشستر سيتي، وولكر في مستوى سيء جدا. جفارديول هو احسن واعلى واحد موجود في الخط الدفاعي موجود الفتره الاخيره. جندوجان الواحد كان متوقع ان هو ده هيبقى ماتش وان هو ده هيعمل كذا حاجه فيه مميزه، ولكن ما عملش حاجه فيه. حتى فيل فودن لما نزل ومستوى رهيب وغريب من فيل فودن من بدايه الموسم، مفيش اي مساهمات. فيل فودن ما عملش حاجه حرفيا مع الفريق من ساعه الدوري ما بدا. في حاجه غير في مانشستر سيتي، اللي كان بيغطي ده كان سيسينيو اللي ما لعبش اساسا النهارده ومش فاهم ليه، وهالاند. هالاند قادر يمسك الفريق بتاعه يوصله للنهائي اي بطوله، عشان هالاند بيقدر يلعب في اي ماتش في اي وقت في اي ظروف. ولكن النهارده كان ممسوك ماسكه كبيره قوي، معرفش ياخد راحته، وانتهى التعادل السيتي ونيوكاسل 1-1 عشان يبقى 14 نقطه مع ارسنال. ولكن ليفربول اللي الناس بتنساه في النص زي ما قلت كذا مره، بيكسب وولفرهامبتون 2-1 في اداء ما كانش حلو قوي من ليفربول، ولكن دي ميزه الفريق اللي بيعرف يكسب وعنده لعيبه. ليفربول اللي زنق في الاول كوناتي المدافع هو اللي طلع جاب الجون للمره ال 13 على التوالي تقريبا. طبعا محدش بس يقعد يدور على الرقم، طبعا انا بهزر، ولكن يعني من كتر ما كوناتي بقى حل كبير هو في فان دايك انه يجيبوا اهداف وقت ما الفريق مش فايق او مش عارف نقاط الثابته او ركنيات، دي بقت ميزه ودي حاجه حلوه طبعا لليفربول. ويتعادل وولفرهامبتون صاحب أسوأ بداية تقريبا من ساعة ما صعد من دوري البريمير ليج عشان نتعادل، وبعدها صلاح بيجيب ضربة جزاء عن طريق جودة فبيشوطها و2-1، والليفر هو اللي بقى الأول على الدوري بعد مرور الجولات الأخيرة. تتابع الماتش تقريبا في الجولات، ليفربول 15 نقطة، السيتي 14، أرسنال 14، أستون فيلا كان يضرب 15 وبيلعب مع إسبيتش تاون اللي فيه سام مرسي، ولكن برضه بص العقلية نازل الماتش واثق قوي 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 من نفسه ان انا هجيب سكور. خلص 2-2
وإبسشتاون عمل مباراة قوية جدا، ودبلة بالمعار من مانشستر سيتي هو اللي جاب الجونين. والحقيقة الولد لما شفنا بعض الفرص طبعا عشان استون فيلا وفريق رخم وكده، ففي ضوء شوية على الفريق. لا دبلة عمل ماتش حلو قوي، والولد شكله حلو قوي. ودي ميزة الأكاديمية اللي موجودة في أغلب الفرق في الدوري الإنجليزي عموما. طبعا كل ده كوم، واللمسية بتاع برشلونة كوم تاني. ده انت عندك في اللمسية لما واحد من اللمسية بيجي يجلي انت بتستغرب، مش لما واحد يبقى حلو، لا، واحد لما يجلي يبقى وحش انت بتستغرب. فده ملخص الدوري الانجليزي. طولت عليكم النهارده معلش، ولكن المباراة كانت طويلة. تشيلسي وبرايتون، نسيت تشيلسي وبرايتون 4-2 لتشيلسي. وتشيلسي بقاله كام ماتش كده بيتسحب يتسحب يتسحب، وتشيلسي ده تالت ماتش على التوالي بيكسبه والنتائج حلوه، وبيلعب برايتون المره دي مفيش حجه يقول اصل ده فريق ضعيف مش عارف ايه. لا، اصل هو في ماتش برايتون المدرب بتاع برايتون بيستخدم الدفاع المتقدم وسايب مساحات يا باشا. مش مشكلتني، مش مشكلتنا دي. ان هو بيلعب تشيلسي وعارف ان تشيلسي عنده سرعات كتير وبيلعب دفاع متقدم، مش مشكلتي. تشيلسي جاب جون واتنين واتلغوا، جاب جون واتنين واتحسبوا، وبرضه لسه بيلعب الكلام ده، مش مشكلتنا. مش هقول لك اصل والله تشيلسي بيلاعب فريق ميزته ان هو بيلاعب دفاع متقدم فيعرف يضربه يا باشا. انا مالي؟ ما انا كمدرب فريق برايتون عارف الكلام ده وما خدتش بالي منه. ما تجيش تقول لي اصل تشيلسي لعب تشكيل، لا. تشيلسي بيلاعب فريق تقيل وقوي زي برايتون. تشيلسي جاب فيه 4 أهداف سوبر هاتريك لبالمر في شوط واحد، ويمكن تقريبا ما اعتقدش ان في لاعب جاب سوبر هاتريك في شوط واحد بس في الدوري الانجليزي قبل كده. فممكن يكون ده اصلا رقم قياسي جديد لكول بالمر اللي بيعمل اداءات فرديه رهيبه، والفاول بتاعه عالمي عالمي، فاول لاعب تقيل قوي يا جدعان. وتشيلسي اتسحب لحد ما وصل المركز الثالث ولا الرابع، ودي حاجه حلوه قوي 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 لتشيلسي ما كانش يحلم بيها بعد البدايه الكارثيه. ايوه كارثيه كاداء ونتائج وكل حاجه، فكانت نتائج وحشه قوي. ولكن تشيلسي في الاخر نجح ان هو بقياده ماريسكا بالصبر بعدم طبعا هقول لك حاجه. طبعا هو عشان الاضواء مش على تشيلسي قوي اليومين دولت، هي على مانشستر اكتر، فاستغل الفتره دي اللي محدش مركز معاه قوي، وكده كده محدش متوقع من تشيلسي حاجه بعد اول ماتشين في الموسم. فلا نجح لما الضغط راح، نجح. وده نجاح مؤقت طبعا، اكيد لسه طبعا مفيش جديد، لكن استمرار النتائج الحلوه دي مفيده للفريق. بس يا سيدي طولت عليك لحد هنا، ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب لو على اليوتيوب، واللايك وتعليقك الحلو الجميل على الفيس لو انت على الفيس. طولت عليك حقك عليا، ولكن الجوله كانت حلوه قوي ودسمه جدا وكان في ماتشات كتيره حلوه، ولكن هو ده اللي حصل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.